عليكم. اليوم الغدا مالتنا باجة، العائلة ما تاكلها كليتها، بس نفرين. هاي جبتها منظفة، ومع هذا أنا بقيت عليها ساعة ونص أشتغل بيها، ومن أكملها أفور مي وأطفي الطباخ، أخليها فد ربع ساعة بالمي بالزفرة مالتها. أضيف لها نوع بصرة، واحدة مكسرة واحدة صحيحة، فص ثوم، فص بصل مع الكركم. هاي خليت المكونات اللي وياها الباقي، نوع بصرة، بصل، ثوم. أنا أخلي قطعة لي وياها، أربع قطع، خمسة، أخليه يصير. أشغل عليها الطباخ.